وقفت الفنانة اللبنانية نانسي عجرم أخيراً أمام الكاميرا لتخضع لجلسة تصوير، وهو ما ظهر من خلال فيديو نشرته على حسابها الخاص على انستجرام. وظهرت فيه نانسي عجرم وهي ترتدي كنزة بيضاء، وحققت في الفيديو ده أكتر من 500 ألف مشاهدة. وتداول الناشطون عبر مواقع التواصل الاجتماعي فيديو آخر لنانسي عجرم وهي تراجع مع المصور ما تم تصويره، وفي الأثناء سمع سعال إحدى العاملات في فريق العمل، ومع تكرار الأمر نبهتها نانسي وقالت لها إن سعلة واحدة كمان منها وتصبح ترند على مواقع التواصل الاجتماعي. وتفاعل مع الفيديو الكثير من المتابعين، وقالوا إن فيروس كورونا المستجد سبب آثار نفسية وحالة من الهلع للجميع. ريتا مش معقول هالمرة ساعة وحدة رح تصير ترند على السوشيال ميديا.